السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها الأحبة، إن شاء الله تعالى غادي نبداو واحد الحصة ديال تعلم أحكام التجويد بطرق إن شاء الله تعالى تكون ميسرة ومبسطة. التجويد على قواعد ورش رحمه الله تعالى. يعني كاين بعض الأمور وبعض الأحكام يختلف فيها ورش عن باقي القراء، وهذا من الأشياء التي تختلف فيها الروايات، يعني ما بين رواية ورش ورواية حفص وغيرها. كاين أشياء يختلفون فيها، من بين هذه الأمور وهي الأحكام ديال التجويد، مثلا في الترقيق والتفخيم، مثلا في الراء وفي اللامات وفي المدود وغير ذلك إن شاء الله تعالى. إذا حنا غادي نتعلموا ما يتعلق برواية ورش، الأحكام المتعلقة برواية ورش. قبل أن ندخل في هذا الموضوع لابد أن نتحدث عن قضية التجويد. ما هو التجويد؟ وهل واجب علي أنني نتعلم التجويد ونقرأ بالتجويد؟ وهل أكون آثما وعندي واحد الإثم إلى قراءة القرآن بغير تجويد؟ إذا هنا هذا سنجيب عنه. أولا، ما هو التجويد؟ عندما نقول نحن فلان يجود القرآن أو يقرأ بالتجويد، التجويد في اللغة العربية معناه التحسين، أي حاجة أحسنها فأنا أجودها. يجود القرآن أي يحسن القراءة. أما عند علماء التجويد وعند علماء القرآن فيقولون أن التجويد هو تحسين، هو علم يعرف به النطق الصحيح للحروف العربية، يعني كيفاش ننطق الحروف نطقا صحيحا لا خلل فيه. إذن كيفاش خصني نعرف المخارج والصفات ديال الحروف وما ينشأ عن هذه الأمور من الأحكام، يعني اختلاف الحروف ينشأ عنها أحكام سوف نتعرف عليها إن شاء الله تعالى. إذن هذا هو التجويد. التجويد هو أنني ننطق بالحروف النطق الصحيح السليم كما قال أو كما كان ينطقه العرب. إذن ما هي المواضيع ديال علم التجويد؟ هذا علم التجويد فاش تيهضر؟ أولا تيتكلم على مخارج الحروف، يعني كل حرف من أين يخرج، ويتكلم أيضا على صفات الحروف، يعني هناك صفات عرضية، يعني الحرف في بعض الأحيان يكون عنده واحد الصفة وفي بعض الأحيان يكون عنده صفة أخرى. إذن هذا هو علم التجويد. كذلك يتحدث عن الإدغام، إدغام المتماثلين وإدغام المتجانسين، يعني متى يتجمعوا لنا جوج حروف فتنضغموا الحرف في الحرف، هذا يدرس في علم التجويد. كذلك أحكام اللام الشمسية واللام القمرية، هذا أيضا يدرس في علم التجويد. كذلك أحكام الميم الساكنة، كذلك أحكام النون الساكنة والتنوين، هذا أيضا يدرس في علم التجويد. كذلك عندنا أحكام المدود، يعني المدود وطولها، هذا أيضا يدرس في علم التجويد. يعني الإنسان إذا لم يجود ماذا يقع؟ ماذا يسمى؟ هذا يسمى عنده لحن. الإنسان الذي يقرأ بقراءة خاطئة يسمى لحنا. واللحن عند علماء التجويد يقسمونه إلى قسمين: هناك لحن جلي، هناك لحن ظاهر باين، وهناك لحن خفي. فالإنسان الذي يتعلم التجويد إما أن يكون مبتدئا وإما أن يكون متفوقا ومتقدما. فالإنسان المبتدئ هو يحاول ما أمكن أن لا يقع في اللحن الجلي اللي هو ظاهر باين، وأما الإنسان المتقدم فهو يحاول أن لا يقع في اللحن الخفي. فاللحن الجلي شنو هو؟ هو الوقوع في تغيير الحرف، تغيير النطق بالحرف، يعني الإنسان ما ينطقش بالحرف كما هو فيبدل مثلا حرفا بحرف، وهذا التبديل تغير المعنى وتغير الإعراب. مثلا لو يقول مثلا الله عز وجل يقول أنعمت عليهم، هو يقول لا أنعمت عليهم، هذا خطأ كبير جدا ويغير المعنى، تغير حتى المعنى. مثلا في قول الله سبحانه وتعالى وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات، يعني هنا خصك تقول هكا، لا تقول وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات، هنا يتغير المعنى تغيرا كبيرا جدا. فإذا هذا يسمى لحن جلي وهو محرم، هذا لا يجوز. مثلا في قول الله تعالى فكثركم، واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم، يجي واحد ويقول له فكسركم. أو مثلا في قوله تعالى عصى، هو يقرأها عسى، هذا
خطأ كبير، يعني يغير المعنى تغيرا كبيرا. فإذا هذا يسمى لحن جلي، وهو خطأ كبير، ولا يعني الإنسان إذا وقع فيه فإنه يقع في الإثم والعياذ بالله. ولذلك يقول الإمام الجزري: من لم يجود القرآن آثم. يعني الإنسان اللي ما يحسنش القراءة دياله، ما يجودش القراءة دياله، وما يعرفش كيفاش يقرأ، فإنه بهذه القراءة يكون آثما. فلا بد أنه يتعلم، وأثناء التعلم ما كانش مشكل، أثناء التعلم ما فيها بس، لكن أن الإنسان يقرأ بدون تعلم هكذا وغادي وما عنده غرض، ولا يتعلم ولا يسمع، فهذا يقع في الخطأ ويقع في الإثم والعياذ بالله. فإذا هذا اللحن يسمى اللحن الجلي، اللي هو ما يخصوش يوقع فيه أي واحد من المسلمين الذين يقرؤون القرآن. عندنا النوع الثاني وهو اللحن الخفي. يعني هذا لحن يعني بسيط ويسير، لا يرتقي، ما توصلش لدرجة أنه يصبح حراما، فهذا يمكن أن نتجاوز عنه. وهو الخطأ في صفات الحروف، مثلا بين الترقيق والتفخيم والهمس والتفشي وغير ذلك، يعني أمور هكذا بسيطة. أو مثلا في المدود، مثلا يعني قد يقصر المد أو يطوله، كقوله تعالى أنفسكم، يقرأها هو أنفسكم، ما يقولش أنفسكم. يعني في الأحكام النون وفي المد وفي الإدغام وكذا، هذا يعني شيء يسير، يعني لو وقع فيه الإنسان فلا يدخل في الحرام. لكن عند التلقي وعند أخذ التجويد مشافهة، يعني أنت تأخذ التجويد من عند واحد الإنسان، واحد الشيخ مثلا، فلا بد الإنسان أن يتقن التجويد، ولا يقع لا في اللحن الجلي ولا في اللحن الخفي. علاش؟ لأنه غادي يولي راوي، غادي يولي قد أخذ ذلك عن شيخه. فإذا إذا خداتك شي مشي هذاك وخداه محرف، فيكون قد غير الرواية وغير الطريقة ديال القراءة. فإذا خصو لابد أن يكون متقنا لهذه القراءة، والشيخ ديالو لا يجيزه ولا يعطيه الإجازة حتى يكون فعلا يتقن مخارج الحروف وكل ما يتعلق بالقراءة. إذا في هذا الموضوع قضية اللحن الجلي واللحن الخفي كاين بين متساهل ومتشدد. كاين بعض الناس يتساهلون في اللحن، وبعضهم يتشددون في موضوع اللحن. لكن باش نقرب الموضوع، كاين أمور لا يجوز فيها اللحن أبدا، بحال مثلا بحال مخارج الحروف. مخارج الحروف هذه لا يغتفر فيها اللحن، يعني لا تبدل الرحمن تبدل الحاء خاء مثلا، أو جيما، أو التغيير في الإعراب مثلا، أنعمت تردها أنعمت، فهذا إذن لا يجوز. إذن التغيير في مخارج الحروف هذا لا يغتفر أيها الأحبة. كذلك في صفات الحروف، يعني إذا الإنسان غير صفة الحرف، وهذا التغيير وقع واحد النوع ديال تغيير المعنى. إذا غيرنا الصفة ديال الحرف فتغير المعنى. إذا خرج الحرف عن حيزه وخرج عن دائرته، مثلا بحال عسى، فلا يجوز أنه يقرأ عصا، هذا لا يجوز. إذا السين لا فخمو بزاف فغادي يولي صاد، يولي عصا، وفي فرق بين عسى وعصا. كذلك أيضا الترقيق في الطاء، مثلا الطاء هذا الطلاق مرة ما يبداش يرققها، يولي التلاق يولي فتصبح تاء، فهذا لا يجوز. إذن صفة الحرف يقدر نفخمه بزاف فيتحول إلى شيء آخر، ونقدر عاوتاني نرقوه بزاف فيصبح شيء آخر. إذن لا بد من الانتباه إلى صفة الحرف. إذن عندنا مخرج الحرف، خصنا نخرجوا الحرف كيف ما هو، لا نبدل حرفا بحرف. وأيضا الصفة ديال الحرف من ترقيق وتفخيم وكذا، كذلك خصو نلتزم به، لأنه ربما إذا زدنا فخمنا الحرف يتغير إلى معنى آخر، فهمنا؟ فإذا هذه النقطتين مهمتين، إذا ما فيهمش التساهل في هذين النقطتين. النقطة الثانية اللي ممكن أن نتساهل فيها وممكن أن يتجاوز عنها، وهي الصفات التزيينية في الحرف. التزيينية في الحرف مثلا كالترقيق والتفخيم في الراء مثلا، التفشي والاستفال والاستعلاء، وهذه المخارج
أو هذه الصفات التي يتزين بها الحرف ويخرج بإتقان. يعني هذا الموضوع هذا يفرق، ومع ذلك يفرق بين أمرين. هذه القضية اللي تنقول احنا عليها متساهلة وماشي مشكل في الاستفال والاستعلاء والتفشي وكذا وإلى آخره، هذا الأمر هذا يفرق فيه بين أمرين. الأمر الأول وهو هل أنت تأخذ هذه القراءة مشافهة من شيخك وغادي تولي عندك رواية تقرأ بها وتقول أنا أخذت الإجازة عن الشيخ الفلاني وأنا قرأت التجويد عن الشيخ الفلاني، فهنا لا يجوز لك أن تتساهل في هذا الأمر. فإذا هنا غادي تولي أنت ناقل رواية، غتولي أنت عندك إجازة وأنت عندك سند، فإذا هنا لا يغتفر في هذا الموضوع في قضية الاستعلاء والاستفال وكذا وإلى آخره. إذا هنا إذا كنت ستأخذ الأمر مشافهة وتلقيا فلا بد أن تضبط المخارج وتضبط صفات الحروف. القضية الثانية، النوع الثاني، أنه سيقرأ على سبيل التلاوة المعتادة. الإنسان عادي يقرأ صافي عادي، ما غادي ياخذ إجازة، ما غادي يكون واللي يحفظ الناس ويعلم الناس، ما عنده حتى حاجة، إنما هو يقرأ قراءة عادية لنفسه فقط. هذا اللي غادي يقرأ قراءة عادية يفرق بها بين أمرين، أيضا تنفرق بين شخصين. الشخص الأول وهو يعني إنسان شيخ متقن عالم، يعني عنده علم وعنده إتقان وعنده مثلا معرفة وكذا، فهذا معيب في حقه، معيب في حقه. مثلا هو إنسان عنده علم بالشريعة وكذا، فالتجويد هو ليس متخصصا في علم التجويد وكذا، ليس من القراء وليس من علماء القراءة، لكنه كعالم أو كطالب علم أو كذا يعاب عليه أنه لا يكون متقن لهذه القضية. إذن هذا النوع الأول. النوع الثاني وهو عامة المسلمين عادي، ما هو شيخ، ما هو يعلم الناس، ما هو طالب علم، ما هو شيء، وإنما هو إنسان عادي، فهذا يتجاوز عنه في هذا الموضوع ولا حرج فيه، حتى لو لم يعمل المد كما هو ولا التفشي ولا الاستفال ولا الاستعلاء، هذا لا حرج فيه. فإذا هنا تبين لنا أن اللحن على نوعين، قلنا لحن جلي ولحن خفي. فإذا كاين فيه اللي هو اللحن الجلي، هذا كما قلنا لا يغتفر فيه، وهو تغيير مخارج الحروف، تغيير صفات الحروف بحيث يتغير المعنى، هذا شيء لا يغتفر. النوع الثاني قلنا وهو اللحن الخفي، هذا يفرق فيه بين أمرين: هل سيكون الإنسان متلقيا وسوف يعلم الناس وغير ذلك، فهذا لا يجوز في حقه أن يقع في هذه الأخطاء. قلنا أما الناس العاديون اللي هما ما عندهمش يعني ما غادي يعلموا الناس، ما غادي يكونوا ملقنين، وإنما هو إنسان عادي يقرأ لنفسه فقط، فهذا كما قلنا لا حرج فيه أن يقع في مثل هذه الأخطاء في المدود وفي الترقيق والتفخيم، لا حرج في ذلك. ثم نختم بقضية، وهي أن القراءة تنقسم إلى 3 أنواع. يعني القراءة ديال التجويد هي على 3 أنواع، كل نوع عنده اسمه. وكيفاش اختلفت هذه الأنواع؟ بسبب السرعة ديال القراءة. فإذا إذا قريت أنا بقراءة بطيئة وبقراءة هادئة فهذا يسمى التحقيق. بحال مثلا يقرأ المنشاوي والحصاري وبعض الشيخ عبد الباسط مثلا في بعض قراءاته، فهذا يسمى التحقيق، يعني تعطي كل حرف حقه وببطء وبإتقان وكذا، لكن من غير تمطيط الحروف، يعني ماشي نبداو نمطوا في الحروف ونبداو نزيدوا في الحروف أكثر من اللازم، لا. فإذا هذا يسمى التحقيق. النوع الثاني يسمى التدوير. التدوير هو ما بين التحقيق وما بين الحضر، يعني هو سرعة متوسطة، أقل من التحقيق لكنه يعني ما بين، يعني سرعة لكنها ليست بالسرعة الكبيرة، هذا يسمى التدوير. النوع الثالث وهو ما يسمى بالحضر. الحضر وهو القراءة بسرعة مع عدم خلط الحروف، هذا هو الشرط، أن لا يقع خلط ومزج وإدغام الحروف، يعني وتخليط الحروف فيما بينها، فهذا لا يجوز. هذه تصلح للإنسان عند المراجعة، عند التثبيت. يعني عند المراجعة مش يبدأ يقرأ كما يقرأ الحصري ويبدأ يحقق وكذا، أنت مطالب بختمة أو خصك تكرر واحد الأحزاب كثيرة
على أساس لكي يثبت القرآن في قلبك وفي عقلك. فإذا ما يمكنش أنت تقرأ 5 أحزاب في اليوم أو 6 أو كذا، لا بد خصك إذا كنت طالب علم وتريد أن تحفظ القرآن وتريد أن تثبت القرآن، فلا بد أن تقرأ بالحضر حتى تقرأ أكثر حتى لا تتعب. فإذا هذا يصلح كما قلنا، قراءة الحضر هذه تصلح للإنسان الذي يحفظ القرآن. أما بقراءة التدوير هذه تصلح في التراويح. أغلب القراء يقرؤون بالتدوير يعني في التراويح وكذا. في الترتيل هذا كما قلنا تكون هكذا في المجامع وكذا، يطلب الإنسان يطلب منه أن يقرأ القرآن فيقرأ هكذا بتحقيق وبروية وبتثبت، والناس يكون هكذا في سكينة وهدوء وتدبر لكلام الله سبحانه وتعالى. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا حتى نتمم هذا المشروع اللي هو دراسة وتعلم قواعد التجويد. إن شاء الله تعالى نحاول ما أمكن أن نبسط هذه الأحكام ونتكلم إن شاء الله تعالى بشيء، وأن نشرحه شرحا بسيطا حتى يفهم الجميع، حتى نفهم كامل إن شاء الله تعالى هذه القواعد ديال الإمام ورش رحمه الله تعالى في التجويد، كيف كان يقرأ الإمام ورش رحمه الله تعالى. وإلى لقاء.